ابو الكي تحرك، ما شايف عبريه؟ رحمه لوالديك. الصوت كله من هذا والسبب السايب اطلع. ما تقولون ايش بيكم؟ وين اروح اطيرها يعني؟ ما تشوفون الزحام. يدذبها للجيجارة مخنقتني ودرجة الحرارة 55 دذبها. قرودة حبيبي، دخلك جيجارة بين ما نعبر الاشارة. ما اريد يا معود. ولك ليش ضرب؟ ربي ليش هيك حظي؟ الي قرود المثلي بغابة اوروبا واني الله اذبني بالعراق. هسه مو قلت لك دخن واسكت؟ مو قلت لك ما اريد؟ هو اني على هاي العطلة تصعد وياك حتى حشيشة راح ادخن. لك تسكت قرد ابن القرد، مو ثولتني؟ هسه لو عندي سيارة حالي حال هاي الناس، مواليدهم 2010 وعندهم سيارة جارجر، وأنا صار سنين أشتغل بايسكل ما عندي. هسه حتى ما حد يوقف لك بهالحر. تاكسي تاكسي، أبو السايبة أوقف. السلام عليكم. وعليكم السلام. الجنطة لي ورا وانت لي قدام. على كيف اخوي بن عم المتنبي؟ بعدنا حتى ما قلت لك وين اروح. حبيبي بس قدر احطك وين ما تروح اوصلك. للمنصور ايش قد كروتك؟ ليش ما اخذك الكرادة مو احسن؟ حشاش حضرتك؟ اصعد وهي تصفر. ذيلي يا معود. لك شنو هذا القرد؟ اعرفك بنفسي، اني قرودي. واني سمير. لك شنو ما شايف قرد قبل؟ هسه ما علينا، انت شكلك مال واحد موظف. يا معود يا موظف، هاي عاشر مرة اروح مقابلة عمل ويقولون خابرك وكل شي ماكو. مو اثول. شنو؟ اللي قابلك اثول بن اثول، ياكو واحد يرفض هيك شاب معدل. شو اسوي؟ دراسة ودرست، شهادة واخذت، وهسه لا شغل ولا تعيين. قل لي انت جاهز للمقابلة لو رايح تكذب عليهم بالسيف وتطلع؟ احترم نفسك، جاهز ونص. زين اذا قالوا لك وين تشوف نفسك بعد 5 سنوات شو تقول لهم؟ سايق سايبة، اكيد موظف ناجح بالشركة. اذا طولت 5 اشهر بالوظيفة هذا شاربي ازينه. اهو هسه انت شعليك؟ الو لك هلا بالغالي ابن الغالي. يا بذب الموبايل مو جاي تسوق؟ لا لا والله صاعد وياي واحد بس تشمره وجهك. تشمره شنو؟ كيس زبالة وتشمرني؟ سهلة سهلة، شمال لا الغالي ابن الغالي. دفوضها يا معود، ما شاء الله القرد وراعيه يتشابهون حتى بالشكل. هذا صديقي مدير عام بوزارة النفط، ويريدنا وصلة تاهو ما بتعاطى. مدير عام ويخابرك توصله؟ يقدر ما ياخذ سيارة من الشارع، شكو مخابرك انت وسيارتك السكراب حتى تبريد ماكو. ما يصعد الا ويا اخوك خزيعل، انا وصل لهواي مسؤولين لا عبالك. زين انا سامع ابو التاكسي صادق دكتورة، بس يصادق مسؤولين لا هاي كلش قوية. لا عبالك انا سايق تاكسي علاقاتي قوية. اذا هيك لحد ما تدبر لنا واسطة وتعيين يم ذولا ربعك المسؤولين. لا والله انا ما توسطت لحد، لان شغلة حلال وحرام، وباكر ورانا حفرة ننشمر بيها وننام. دي نزلنا عيني نزلني يا ابو الحلال والحرام، هاي الشركة وصلنا. تنزل عيني ينزل. هاي شنو؟ لك نسيت الجنطة بالسيارة، اصخام بوجهك سمير، لك اقف ابو القرد. عافية هذا القرد دا يباوع علي، وخره من وجهي عمو. يا بيجوز مشبع عنك هسه وإذا باوع. اي ادري هذا حلقة تشبيه قرص زنبور. عزب عينك سوسو، هذا طلع يحكي مثلنا. قرودة حتى اللغات يحكي. عافية عمو سوق بسرعة، اريد الحق على العزيمة، اصور الدولمة قبل لا يقلبوها. هو ليش انت رايحة تتغدين لو حتى تصورين الغداء؟ لا طبعا رايحة اصور الغداء، شايف قلبة الدولمة بالانستا قد تجيب تفاعل؟ اي من هاي قلبة خلقتك بالتجميل حتى يصوروك وتطشين. اوي عيني هاي اسمها شهرة، اني مشهورة. هذه اسمها شهيرة مو شهرة. وشنو الفرق؟ يعني تصيرين مضحكة فوق ما انت مضحكة. اوي نزلني عيني نزلني، شنو انتو؟ نوم صعد لي قرد، نزلني ترى اشارك والله. ندلي عيني ندلي حتى كروة ما اريد، بس فيني اشرك. متابعين سوسو شوفوا هذا القرد بالسيارة. اوه يا عيني ام البراطم، دمشي وجه البومة. عزيه اطلع خزيعل اطلع.